حسنين. نعم يا استاذ مجدي. جيب لي بشكير، عايز اخش الحوض. غير تخش الحوض؟ طيب كيف لما تخش الضيق؟ ضيق شنو؟ الظلم. ظلم شنو؟ ضيق شنو بتتكلم عنه انت يا اخي؟ قصدي القبر يا استاذ مجدي. انت يا استاذ مجدي يمتين ما كفاية سكر؟ مال ابو عليك، انت اسكر ولا ما اسكر؟ بخصك في شنو انت؟ انا بتهمني مصلحتك، لانه الموت ده بيجي ما بدق الباب، بيختف كف كنف. الفيلا دي بعدين ما بتنفعك هناك. انت يا حسنين داير زيادة راتب وبتفتش في مدخل ولا شنو؟ الراتب زاد ما زاد، كلنا ماشيين يا مجدي. وين ماشيين؟ ماشيين هناك، يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه. يعني هسه ديالة دي شايفة كده تجي فوق ماشية، يجي كمان منا فر تمشي، يظهر لك النور فر يمشي. يوم ما بينفعك إلا عملك. امشي جيب بشكير خلينا اخش الحوض. أنا البشكير بجيبه، لكن خليك عارف حاجة واحدة، كلنا ماشيين يا مجدي. ديالة ماشية، منا ماشية، سعاد ماشية، كلنا ماشيين، انت ذاتك ماشي. حسنين انا بحسب لحد 3، اقسم بالله العظيم القاك في وشي انا امشيك من الفيلا دي جد جد. يلا امشي من هنا يا اخي، امشي. كلنا ماشيين. كيف؟ كلنا انا ما عارف من التي ذاته متحمل القرف ده كيف ده يا اخي. كلنا ماشيين، كلنا ماشيين، كلنا ماشيين.